عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى الف خير وبصحه جيدة كيف ما العادة. اليوم جبت لكم فيديو جديد، غندير معكم بريوات التجهيزات ديال رمضان. كيف ما كتشوفوا قدامكم الخوت، عندنا هنايا الهريسه، عندنا فرماج مطحون، عندنا الزيتون مطحون، عندنا الفرماج 20 درهم ديال الفرماج، عندنا الشعرية الصينية، عندنا 2 كيلو ديال الكفتة وبطاطا. هنا الخوت غادي نبداو معكم في البطاطا هي الاولى. هانتوما كيف ما كتشوفوا المهم الخوت دابا غنديروا الشعرية الصينية. من بعد ما كملنا البطاطا كاملة بالميك غنديروا الشعرية الصينية، والثمن وشحال ديال الغرام بالغرام غنديرهم لكم في التعليق في اول commentaire غتصيبوه. وهنا خوت الكفتة راه درنا فيها 3 الحبات ديال البصله كبارين والابزار والملحه، صافي هادشي اللي درنا فيها الخوت وشحرناها مزيان مع بعضياتهم. ودابا غنخلطوها مع هاد والهريسه والزيتون الخوت راه مطحون. وهنا عندنا الفرماج كيف ما تشوفوا الخوت. هنا الخوت غادي نخلطوا كلشي عاوتاني مع بعضياتو. اما بالنسبة لورقه البسطيله راه جبنا 2 كيلو. المهم هنا خوت راه غنديرو معلقه كبيرة ديال الابزار، والملحه الخوت ضروري من الملحة. هنا الخوت راه حنا معاونين على هاد البريوات هادو. هاد القطة هي كل مرة كنغسلها. تبارك الله على خواتاتي، كيحشموا مبغاوش يجاوبوا. هادشي واخا تيبان لكم هكا ولكن من الذوق راه بنين، راه باينة النتيجة. صافي خوت هنا رحنا معكنا هادشي مزيان مع بعضياتهم. المهم حنا انا نرجع معكم. المهم اخوت هنا اختي نصيره هي غتقول لكم الاثمنه وهداك الشيء بالطقطق. السلام عليكم اخوت. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مبروكه، دخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي باش تمنيتو ان شاء الله. المهم هنا عندنا 5 كيلو د البطاطا الحمراء، 2 ديال الشعرية الصينية ديال 100 و5 دراهم د الهريسه. خلاص انا ما درتهاش كاملة، درت واحد الكمية اللي بغيت انا، و100 درهم د الكفتة ديال البقري، والزيتون 10 دراهم ديال الزيتون مقطع. انا خلاص ضربته في ال hachoir باش يجي زوين. وخلاص الكفتة راه درت معاه، شلطت معاه 3 البصلات حمر ضربتهم في ال hachoir باش قليتهم معاها، وعاد صفيت داك الكفتة وسميتو. والفرماج درت باكية د الفرماج La Vache qui rit، ودرت الفرماج الاحمر درت 20 درهم، طحنتهم حتى هما وخلطتهم هنايا. وخلاص المقادير تندير غير الابزار والملحه فقط، هادشي اللي تندير. وها نتوما نتمنى من الله يعجبكم هادشي. المهم هنا خوت هنا الورقة ديالنا راه حنا خلاص هاد السيدة كاينه في ويسلان، عندها ورقة تبارك الله ما شاء الله، يعني اللي بغى يصايب داكشي اللي بغى في هذا رمضان ان شاء الله معمرين وداكشي اللي معمر، ولكن عندها الورقة زوينة. شوفي الورقة كي دايرة، يعني ما تتقطع ما حتى شي حاجة. هادشي تبارك الله. المهم ها نتوما الخوت حنا غنبداو نلفو فيها. نتوما كتلفو نتوما كتزيرو في نفس الوقت الخوت. هانتوما الخوت. ديرها بحالها، ديرها. خلاص انا تندير لهادي هكا باش ما تبقاش باينة على برا. انا درت لها هادي. هانتوما الخوت. المهم خليكم معايا حتى نساليو الكمية كاملة ونرجع معكم. المهم اخوتي حنا كملنا الكمية كاملة. المهم اخوتي هنا راه حنا كملنا الكمية كاملة اللي عندنا. هانتوما شوفوا كيفاش جا. المهم دابا اخوتي راه غادي نديروهم في الفريغو، غنحتفظوا بهم حتى يوصل رمضان ان شاء الله تبارك وتعالى. الا باش غنجبدوهم ديك الساعة غنبداو نقليو بالحبه بالحبه. صافي هانتوما ها كيفاش كيجيو. المهم اخوتي هذا الفيديو كنتمنى انه يعجبكم، والفيديو الجاي ان شاء الله الخوت.